حول ولا قوة إلا بالله. بدنا بشار إنه يجي يزور مدينة القصير لحتى يشوف إنه لسه في عواميد واقفة واقفة بالقصير. هذا بيتنا تهدم، ما عاد بقى منه غير عمود. إذا بيجي بشار لهون مشان يتفرج إذا فيها شيء لسه عمود ما هدمه يهدمه، ما في مشكلة. هذا البيت.